وربع المصالح والمجامل خوة ما هي بدوم، أقولها والتجربة قطع وريدي موسها وقت الرخاء مثل الصقور اللي على المرقب تحوم، فين يذري رجلك الرمضة وحر شموسها، واللي احتمت صكات بقعة وامست علومك علوم تلوي خششها وتجحد خوتك وتدوسها من عقب ما انت الطيب وقت الرخاء، وقت الرخاء مثل الصقور اللي على المرقب تحوم، فين يذري رجلك الرمضة وحر شموسها، واللي احتمت صكات بقعة وامست علومك علوم تلوي خششها وتجحد خوتك وتدوسها من عقب ما انت الطيب وقدرك معزز ومحشوم، تصير أردى ما خلق ربي ودم ضروسها. ابعد عن الاشكال ذي بعد الثرى عن النجوم، وش حاجتك في قرب رديان العرب ونجوسها؟ ما هو بعيب اللي يعزموك تقول يا الربع معزوم، العيب لا رحت العزايمها وجيت عروسها وخلك فطين ما عاد باقي الا بيت. ما هو بعيب اللي يعزموك تقول يا الربع معزوم، العيب لا رحت العزايمها وجيت عروسها وخلك فطين تعلمك دنياك درس بكل يوم، الرجل يسلم من غث الدنيا بحفظ دروسها. صح.